و let's do it. مرحبا يا حلوين، كيفكن؟ اخر فيديو كنت شقرة فيه، هلا رجعت على لون شعري الطبيعي، عم جرب رجعه. واليوم عبالي اعمل get ready with me انا وياكم، لانه ظاهره انا وجوزي وابني، so بدي اعمل مكياج وبدي اعمل شعري، وكمان حعرفكم على مستحضر جديد. هالمستحضر راح viral on TikTok، on Instagram، on all social media platforms، فخلونا نتعرف عليه. بحط serum. I love it. طلبت هالمستحضر ووصلني. من احسن ال brushes لل foundation اذا بتعرفوا كيف تستخدموها. خلونا نشوف كيف فينا ننقي اول shade. ال Skin Magnet High Coverage Foundation Stick من SHEGLAM، وانا جبت هول ال shade. خليني اشوف اي واحد حيزبط علي. وجبت كمان shade Earth، كثير بحب هال shade عندهم لل contour. كثير محمسه اني اجرب هال foundations. Let's go. يا الله شو بنا اليوم، عم جرب كون aesthetic. فاتح. Next، Butterscotch. يمكن اذا انخلطوا سوا. خلينا نجرب بعد shade ال Warm Vanilla. Let's see. قررت اني ادمج ال Butterstock وال Buttercream مع بعضهم، كثير حبيت ال shade علي، so let's do it. وحنجرب كمان ال brush، اذا ما بتعرفوها رح اعرفكم عليها. هيدي هي ال brush، شوفوا كثير بتساعدكم لتدمجوا ال foundation منيح و it's super soft. Let's do it. بهال makeup بدي ال base تكون كثير حلوه، لان ما بدي احط شيء على العيون او مثلا روج او لا، بدي بس هيك ال glow بالبشره. So لنبلش. كثير حبيت فكرة ال Skin Magnet stick لأنه كثير عملي وصغير وبينحط بال pouch. و let's do it. بهالطريقة حكون عم حط منه وحندمج. و I love the texture، كتير حبيت ال feeling. It's light، بيعطي coverage، فيكم تضيفوا قد ما بدكم coverage. هيكم ينوعي وانضم لنا. يا مامي عم جرب foundation جديد. لكم شوفوا قد ايه حلو ال coverage تبعه، بيعطيكم natural finish بس بتحسوه it's there، يعني بيثبت على بشرتكم حسب ما قايلين انه ما بيعمل. اوف، I love it. شفتوا ال velvet finish؟ رح نعمل wear test. حارجع، رايحين واليوم كتير شوب، لما ارجع حصور لكم كيف بتكون my skin من بعدها. Contour، بتعرفوا ححطه ك concealer شوي. كتير بفتحهم بالقلب انا، شو بصير لي دخلكم؟ The shade و شفتوا ال shade قد حلو؟ Okay صبايا، easy to blend، light coverage، فيكم تقووا قد ما بدكم، velvet finish، natural looking، بس بتحسوا it's there، يعني بتحسوا حطيتوا شيء على بشرتكم عن جد it's gonna last. عم لكم هيدا هو ال feeling. So هلا بنشوف بال wear test. This is نجدة approved. هلا اكيد لان حتسالوني حفرجيكم ال texture بطريقه اوضح. شوفوا هالقد كريمي، بس when you blend بيعطي velvet finish. شفتوا النعومة؟ يي يي يي. ها عم بقول لكم انه رح احط لكم كل ال details عن ال Skin Magnet High Coverage Foundation Stick بال description box مع ال links. نصيحة جيبه لل contour لانه it's amazing، حتى as concealer انا كثير حبيته. Let's finish the makeup وننقل للشعر. رح ثبت ب pressed powder، يعني شوي صغيره، لنشوف عن جد قد بضاين ال foundation. بس please شوفوا، I need you to see texture، يعني كريمي بس it's velvet، منه كريمي بدبق على الوجه. دقيقة، رح ثبت بطريقة ناعمة هيك، tap tap، شوي صغيرة. بدنا نحط blush. شوي على عيون من ال blush، نحط brown على العيون. اتفقنا انا وجوزي انه نلبس sportswear. بتعرفوا نحن عنا نهار الاحد بنلبس وبنظهر وبنظبط حالنا، لا، نحن اليوم عبالنا نلبس sportswear. ما هيك ماما؟ ماسكارا ناعم، ما بدي كتير. كل البنات بيقولوا ما بدي كتر ماسكارا، بعدين شو بيصير بالرموش؟ ابني بيخفى على صوت السشوار، يا قلبي. عملت شعراتي على فكرة، ليكو هيك ناعمين fresh لأنه ما عنا وقت. يلا، شو بدنا نلبس يا مامي؟ شو بدنا نلبس يا مامي؟ ها؟ ريحتك يي. يلا تعال نشوف. صارت الساعة 11 بالليل، إلي من 10:30 حاطة foundation وال bronzer، وشوفوا مع كل الشوب، مع كل الوقفة بالمطبخ لأنه عملت طبخ لقبلي وكل هالتفاصيل وكان شوب. So yes, I highly highly recommend this foundation. إن شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو. إذا بدكم دايما تصور لكم هيك videos اكتبوا لي بخانة التعليقات. Bye.